السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تلاحظوا قدامكم هذه آخر فقرة درناها. خليت لكم التطبيق باش تجاوبوا عليه. اليوم إن شاء الله غنجاوبوا على التطبيق ونكملوا التتمة ديال الدرس. نبداو على بركة الله. Étudions la dérivabilité de la fonction f en a de l'IK suivant et interprétons les résultats géométriquement. دراسة قابلية الاشتقاق دالة f a في الحالات التالية وتأويل النتائج هندسيا. نبداو بالنسبة للدالة الأولى. بالنسبة للدالة الأولى عطاوني في الإكس دالة حدودية من الدرجة الثانية، وبالنسبة للعدد a كيساوي ناقص جوج. قلنا إلا بغينا ندرسو قابلية الاشتقاق كنحسبو واحد النهاية هي هذه اللي كتبان لكم قدامكم. ليميت ديال اف لي اكس ناقص اف لي ناقص جوج على اكس ناقص جوج عندما يولي اكس الى ناقص جوج. قلت لكم هذيك المرة ردوا البال بالنسبة للإشارات، لا عليكم حتى كاين اللي كيغلط في الإشارات. اكس ناقص ما فيها باس ندير بين قوسين ناقص اثنان هو العدد اللي تعطاني. وبالنسبة لاف لي اكس راه هي اكس أس اثنان ناقص 4 اكس زائد 3. اف لي اكس كنعوضها بالقيمة ديالها، و اف لي ناقص جوج كنحسبو الصورة ديال ناقص جوج بالدالة اف كتعطيني 15 على اكس ناقص جوج هي اكس زائد جوج. بالنسبة للتبسيط ديال هاد العدد هذا اكس أس اثنان ناقص 4 اكس زائد 3 ناقص 15 هي اكس أس اثنان ناقص 4 اكس ناقص 12. قلنا فاش كنوصلو لهنا حالة إلا عوضنا كيخرج ليا شكل غير محدد فورم انديتيرميني. شنو كنديرو؟ قلنا كنديرو قسمة اقليدية على اكس زائد جوج، كنقسمو اكس أس اثنان ناقص 4 اكس ناقص 12 على اكس زائد جوج باش نعملو اكس أس اثنان ناقص 4 اكس ناقص 12. انا درت القسمة الاقليدية. بالنسبة للتعميد راه خرج ليا بحال هكا اكس زائد جوج عامل اكس ناقص 6 على اكس زائد 2. اكس زائد 2 على اكس زائد 2 غنختزلو بها. غتبقى ليا لا ليميت ديال اكس ناقص 6. من بعد غنعوضو اكس غنعوضها بناقص جوج غتعطيني ناقص جوج ناقص 6 يساوي ناقص 8. شنو كنقولو في هاد الحالة هادي؟ Donc f est dérivable en moins 2 et on a f prime de moins 2 égale à moins 8. يعني أن الدالة f قابلة للاشتقاق في ناقص جوج ولدينا f بريم ديال ناقص جوج كيساوي ناقص 8. هذا بالنسبة للسؤال الأول قلنا دراسة قابلية للاشتقاق. بالنسبة للسؤال الثاني قلنا بالنسبة للسؤال راح تقسم لي على جوج أجزاء دراسة قابلية للاشتقاق والتأويل الهندسي. دابا غنشوف بالنسبة للتأويل الهندسي. قلنا لا كورب دو لا فونكسيون f admet une tangente en a d'équation. يعني بالنسبة للمنحنى ديال الدالة f يقبل مماثلا في النقطة a ذات الإحداثيات ناقص جوج 15. قلنا بالنسبة لناقص جوج العدد اللي تعطاني 15 الصورة ديالو بالدالة f. بالنسبة للمعادلة كيفاش كتكتب y كيساوي f بريم ديال ناقص جوج عامل x ناقص جوج ردو البال كما قلنا بالنسبة للإشارات زائد f ناقص 2. f بريم ديال ناقص جوج هو العدد المشتق للنومبر ديريفي اف بريم ديال ناقص جوج كيساوي ناقص 8. غنعوضوها والصورة ديال ناقص جوج بالدالة اف هي 15. إلا عوضنا تعطينا ناقص 8 عامل اكس زائد جوج زائد 15. وبالنسبة للحساب إلا حسبنا هاد التعبير كامل كيعطيني ناقص 8 اكس ناقص 1. هذا كل ما يخص بالنسبة للدالة الأولى. نمشيو بالنسبة للدالة الثانية. عطاوني في اكس يساوي جذر حدودية من الدرجة الثانية والعدد a كيساوي 1. نفس الشيء ندرسو قابلية الاشتقاق. يعني غنحسبو لا ليميت ديال اف لي اكس ناقص اف لي واحد على اكس ناقص واحد عندما يولي اكس الى واحد. اف لي اكس كنعوضها بالقيمة ديالها هي جذر اكس زائد جوج اكس ناقص جوج، والصورة ديال واحد بالدالة اف هي واحد. إلا وصلنا هنا قلنا فاش كنعوضو إلا عوضنا كنحصلو على شكل غير محدد. شنو كنديرو؟ كنضربو في المرافق كما كتلاحظو. وجذر مربع اكس أس اثنان زائد جوج اكس ناقص جوج ناقص واحد عامل جذر اكس أس اثنان زائد جوج اكس ناقص جوج زائد واحد. هذا المرافق ديال جذر اكس أس اثنان زائد جوج اكس ناقص جوج ناقص واحد. إلا ضربنا في المرافق شنو كتعطيني متطابقة هامة هي اللي كتلاحظو قدامكم هنا. وأصلا داكشي علاش كنضرب في المرافق باش يتحيد ليا الجذر. إذا بالنسبة للجذر غيتحيد مع أس اثنان وناقص واحد أس اثنان هي واحد. فاش كنوصلو لهنا شنو كنديرو؟ كنبسطو هداك البسط غتخرج ليا اكس أس اثنان زائد جوج اكس ناقص جوج ناقص واحد هي ناقص 3. وصلنا لهنا عندي اكس أس اثنان زائد جوج اكس ناقص 3 حدودية من الدرجة الثانية. ميمكنش ليا هنا نعتزل. شنو خصني ندير عاوتاني قسمة اقليدية كما درنا بالنسبة للدالة الأولى. خصنا نقسم اكس أس اثنان زائد جوج اكس ناقص 3
على إكس ناقص واحد. في حالة إلا درنا قسمة أخرج لي التمرين بحال هكا، إكس ناقص واحد عامل لي إكس زائد تلاتة على إكس ناقص واحد عامل جذر إكس اثنان زائد جوج إكس ناقص جوج زائد واحد. كما كتلاحظو هنا دابا يمكن لينا نختزل بإكس ناقص واحد مع إكس ناقص واحد، غنبقى ليا إكس زائد تلاتة على جذر إكس اثنان زائد جوج إكس ناقص جوج زائد واحد. فاش كنوصل لهنا يكفي أنني نعوض. واش غنعوضو؟ غنعوضو من طبيعة الحال غنعوضو بواحد، وبالنسبة للحساب كيعطيني 4 على جوج يساوي جوج. إذا شنو غنستنتجو؟ دونك اف est dérivable en a et on a f' de 1 égale à 2. يعني عندنا الدالة قابلة للاشتقاق في واحد ولدينا f' ديال واحد كيساوي جوج. هذا الجزء الأول. دابا غنطلقو الجزء الثاني اللي هو التأويل الهندسي. La courbe de la fonction f admet une tangente en A ذات الإحداثيات واحد واحد دي coordonnées en d'équation. ونحل الدالة f يقبل الممثل في النقطة A. معادلته هي المعادلة اللي كتشوفو قدامكم، وهي كتبقى نفس المعادلة. قلنا y يساوي f' ديال A عامل x ناقص A زائد f دو A. بالنسبة ل A هنا هو واحد، إذا f' ديال واحد عامل x ناقص واحد زائد f لي واحد. بالنسبة لإف ديال واحد لقينا فيها جوج، الصورة ديال واحد لقينا فيها واحد كنعوضو. يكفي أننا نحسب هنا كتعطيني جوج إكس ناقص واحد. في هذا المثال هذا عندي المنحنى ديال الدالة إف كما كتلاحظو هنا، عندي منحنى ديال الدالة إف خديت غير جزء منو. شنو كيهمني المماس في واحد. إلا كتلاحظو بالنسبة لواحد الصورة ديالها هي واحد، وبالنسبة للمماس راه كيقيس ليا منحنى في هاد النقطة بالضبط. هذا بالنسبة للدالة الثانية. ننطلقو دابا بالنسبة للدالة الثالثة اللي تعطاتني في التطبيق. اف لي اكس كيساوي اكس زائد جوج على اكس ناقص جوج، والعدد ا كيساوي تلاتة. ديما كنحسبو لا ليميت ديال اف لي اكس ناقص اف لي تلاتة على اكس ناقص تلاتة عندما اكس الى تلاتة. كنعوضو اف لي اكس بالقيمة ديالها او بالصيغة ديالها، و اف لي تلاتة كنعوضها بالقيمة ديالها. الى عوضنا راه عطاتني خمسة. شنو غنديرو دابا؟ بالنسبة للبسط غنوحدو المقام. بالنسبة لتوحيد المقام اكس زائد جوج ناقص خمسة عامل اكس ناقص جوج على اكس ناقص جوج. إلا بسطنا الحساب غتعطينا على هاد الشكل. غنشرب خمسة بناقص خمسة، ناقص خمسة في اكس هي ناقص خمسة اكس، وناقص خمسة في ناقص جوج هي زائد عشرة. بالنسبة للتبسيط ديال هاد العدد كامل ناقص ربعة اكس زائد اثناش على اكس ناقص جوج. هنا عندي عدد كسري في البسط. شنو كنديرو؟ ناقص ربعة اكس زائد اثناش على اكس ناقص جوج نضرب في المقلوب ديال واحد على اكس ناقص تلاتة. هنا في هاد التعبير هذا ناقص ربعة اكس زائد اثناش يمكن لي نعمل بناقص ربعة. إلا عملنا بناقص ربعة تخرج لي عامل اكس ناقص تلاتة. علاش عملت بناقص ربعة؟ باش نختزل اكس ناقص تلاتة. اكس ناقص تلاتة مع اكس ناقص تلاتة غتختزل، غتبقى ليا لا ليميت كون اكس طون فيغ تلاتة ديال ناقص ربعة على اكس ناقص جوج. إلا وصلنا هنا شنو غنديرو؟ غنعوضو بتلاتة، وإلا عوضنا بتلاتة غتعطينا ناقص ربعة على تلاتة ناقص جوج يساوي ناقص ربعة. إذا بالنسبة للدالة اف نفس الشيء. الدالة اف قابلة للاشتقاق في تلاتة، قلنا اف بريم دو تخوا إيكال موان كاتر. إذا اف قابلة للاشتقاق في تلاتة ولدينا اف بريم ديال تلاتة كيساوي ناقص ربعة. ننطلقو الجزء الثاني بالنسبة للسؤال هو التأويل الهندسي. كنبقى نفس الصيغة. لا كورب دو لا فونكسيون اف admet une tangente en A ذات الإحداثية تلاتة خمسة ليكواسيون. نحل الدالة اف يقبل الممثل في النقطة A ذات الإحداثية تلاتة خمسة. معادلته y يساوي اف بريم ديال تلاتة عامل اكس ناقص تلاتة زائد اف لي تلاتة. اف بريم ديال تلاتة لقينا فيها ناقص ربعة، و اف لي تلاتة الصورة ديال تلاتة راه هي خمسة. إلا حسبنا هاد التعبير كامل غيعطينا ناقص ربعة اكس زائد سبعتاش. ناقص ربعة في ناقص تلاتة هي اثناش زائد خمسة يساوي سبعتاش. كما درنا بالنسبة للمثال الثاني. هذا واحد المنحنى مبسط بالنسبة للدالة اف، هذا غير جزء منه. وبالنسبة للعدد اللي تعطانيه هو تلاتة، والصورة ديال تلاتة قلنا هي خمسة. كما كتلاحظوا بالنسبة للمستقيم المعادلة ديال ناقص ربعة اكس زائد سبعتاش هو المماس ديال المنحنى في هاد النقطة. حتى لهنا سالينا التطبيق ديالنا اللي خليت لكم في آخر فيديو. دابا غنديرو التتمة ديال الدرس. أول حاجة l'approximation ou la fonction affine tangente d'une fonction. تقريب التألفية والدالة التألفية المماسة لدالة. بالنسبة للتعريف، soit f une fonction définie sur un intervalle ouvert i est dérivable en un élément a de i. يعني بالنسبة للدالة خاصها تكون دالة قابلة للاشتقاق باش نهضرو على تقريب التألفية والدالة التألفية المماسة.
لا فونكسيون جي لي اكس كيساوي اف بريم دو ا عامل لي اكس ناقص ا زائد في لي ا سابيل لابروكسيماسيون افين طونجونت de la fonction f en a, c'est-à-dire f' de x égale g de x au voisinage de a. يعني f de x كتساوي تقريبا ماشي كتساوي تقريبا g de x فين بجوار العدد a. قلنا لتكون f ديال العدد المعرف على المجال المفتوح e وقابل للاشتقاق في عنصر a باش نهضروا على تقريب التالفية. والدالة التالفية بالنسبة للدالة f خصها تكون قابلة للاشتقاق في واحد العدد a. هو فاش كنحسبو تقريب التالفي هو فاش كنحدد الدالة التالفية المماسة. الدالة جي لي اكس كتساوي اف بريم لي ا عامل لي اكس ناقص ا زائد في لي ا. كما كتلاحظوا هادي فاش كنديرو جي لي اكس كنهضرو على الدالة، الا عقلتو راه كنديرو ايكغيك يساوي، فاش كندير ايكغيك راه كنهضر على المماس اللي شفنا بالنسبة للفقرة الأولى. قلنا بالنسبة لهذه الدالة هذه تسمى التقريب التألفي أو الدالة التألفية المماسة للدالة f بجوار a، يعني أن f ل x تساوي تقريبا g ل x بجوار a. نشوفو بالنسبة للاستعمالات ديالها. بالنسبة للمثال سواء f لا فونكسيون ديفيني بار لتكون f الدالة هذه المرافق التالي f ل x كتساوي طونجونت x. بالنسبة للطونجونت ميمكنش ليا نحسب طونجونت ديال أي عدد إلا باستعمال الآلة الحاسبة. وكاين طونجونت ديال الاعداد حنا كنعرفوهم، ولكن بالنسبه للاعداد كاينين اعداد مثلا طونجونت 1 طونجونت 0.5 طونجونت 10 طونجونت 100 بحال هكا. ميمكنش ليا نحسب الطونجونت ديالها بدقه الا باستعمال الاله الحاسبه. اذا بالنسبه لهاد الفقره هنا كنعطيوها غير واحد التقريب ديال القيمه المضبوطه ديالها. إذا بالنسبة لهنا بغينا نحدو لابروكسيماسيون افين طونجونت دو لا فونكسيون اف اون زيرو. الدالة التألفية المماسة الدالة اف بجوار صفر هي قلنا كتبو الدالة هي الأولى. الدالة كيفاش كتكتب جي لي اكس كتساوي اف بريم ديال صفر عامل لي اكس ناقص صفر زائد اف لي صفر. علاش قلنا هنا بالنسبة لصفر؟ حيت هو اللي تعطاني اف بريم ديال صفر عامل لي اكس ناقص صفر زائد اف لي صفر. اشنو هو اف بريم ديال صفر؟ هو العدد المشتق في صفر، و اف لي صفر هي الصورة ديال صفر بالدالة اف. نبداو بالصورة ديال صفر بالدالة اف. لدينا اف لي صفر كتساوي طونجونت صفر كيساوي صفر، هذه راه معروفة. طونجونت ديال صفر كتساوي صفر، هي من الزوايا الاعتيادية اللي شفتو. وبالنسبة لاف بريم ديال صفر، اف بريم ديال صفر شنو هو؟ هو العدد المشتق، هو الليميت ديال اف لي اكس ناقص اف لي صفر على اكس ناقص صفر عندما اكس الى صفر، حيت قلنا الا بغينا العدد المشتق كنحسبو هاد النهاية هادي. اذا بالنسبة لاف بريم ديال صفر كتساوي النهاية ديال اف لي اكس ناقص اف لي صفر على اكس ناقص صفر. الا عوضنا اف لي اكس هي طونجونت اكس، اف لي صفر كتساوي صفر غيتحيد، اكس ناقص صفر غتبقى ليا اكس، والليميت ديال طونجونت اكس على اكس هادي راه النهاية اعتيادية، راه شفتوها بالنسبة للدرس ديال النهايات راه كتساوي واحد. اذا شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا غير التعويض. جي لي اكس كتساوي اف بريم ديال صفر، غنعوض اف بريم ديال صفر هي واحد، اكس ناقص صفر هو صفر هي اكس غتحيد صفر، و اف لي صفر حتى هي كتساوي صفر. اذا جي لي اكس قلنا اف بريم ديال صفر عامل لي اكس ناقص صفر زائد اف لي صفر. اف بريم ديال صفر لقينا فيها واحد، اكس ناقص صفر غتبقى كما هي زائد اف لي صفر كتساوي صفر. وبالتالي جي لي اكس شحال غتساوي اكس. جي لي اكس غيبقى ليا اكس. اذا الدالة التألفية المماثلة للدالة اف بجوار صفر هي جي لي اكس كتساوي اكس، يعني اي عدد قريب للصفر وبغينا نحسبو الصورة ديالو بالدالة اف يكفي انني نحسب الصورة ديالو بالدالة جي، حيت قلنا بالنسبة لاف لي اكس راه كتساوي تقريبا جي لي اكس ولكن فين؟ بجوار صفر. دونو اون فالور ابروشي دو طونجونت صفر فاصلة صفر واحد. كما كتلاحظوا هنا عطاوني نحسب طونجونت ديال صفر فاصلة صفر واحد، ميمكنش ليا نحسبها مباشرة الا باستعمال الآلة الحاسبة، ولكن يمكن ليا نستعمل بالنسبة لهاد الفقرة يمكن ليا نحسب القيمة ديالها. يعطى قيمة مقربة لعدد طونجونت صفر فاصلة صفر واحد. قلنا بالنسبة ل 0.01 هو عدد قريب من الصفر. On a 0,01 est proche de 0. Donc tangente 0.01 اللي هي الصورة ديال 0.01 بالدالة اف. قلنا شنو كتساوي؟ قلنا راه كتساوي تقريبا جي ل 0.01 وجي لي اكس قلنا هي اكس. اذا جي ل 0.01 كتساوي 0.01. شنو كنستنتجو؟ يعني طونجونت ديال 0.01 كيساوي 0.01. هادو هما الاستعمالات بالنسبة للدالة التألفية المماسة. وكما ولفنا في اي فقرة كنخلي لكم واحد التطبيق.
soit f la fonction définie par لتكون f دالة على ديال معرفك التالي f لx كيساوي جذر x. نفس الأسئلة déterminer l'approximation affine tangente de la fonction f en 1. هذه الدالة تعرفية المماثلة الدالة f بجوار واحد. السؤال الثاني donne une valeur approchée de racine carrée de 0,99. حدد قيمة مقربة للعدد جذر 0.99. حتى لهنا كيسالي الفيديو ديال اليوم، وان شاء الله تجاوبوا على التطبيق. وكنتمنى انكم فهمتوا الفقرة ديال اليوم، واللي ما فهم شي حاجة يمكن لي يسولني في التعليق، والى فرصة قادمة بحول الله.